شلونك عين ابو عداي؟ يا اهلا وسهلا بيك، تفضل يا يمه. شلون صحتك بعد؟ الله يسلمك، شو نقول يا عمري؟ والله عين ابو عداي، الفرقة الحزبية قطعت راتبي. الفرق الحزبيه بالنسبه علينا للحزب ترى احنا ما نقطع راتب واحد، ودائما نطيب المليم. ما نعرف، يجوز اكو بعض الناس اللي هي قطعت راتبك واحنا موجودين ترى. لقيت واحد حزبي بالباب، قال لي، قلت له اخوي اريد راتبي، صدام يعطيني اياه. قال لي روح صدام ما يعطي رواتب. بالعكس يابا، ترى احنا موجودين، شلون ما ننطي هذا يا رفيقي اللي قال لك هالكلام؟ انت مو عز العرب. طبعا. راح ننطيش راتب ونطيش بيت ونطيش تقاعدها بتاخرين بعد. فدوى العين خله مو سيدك. دلل العفو يمتى. فدوى الحلقك فدوى الحلقك بالروح بالدم. بارك الله فيك، تمرين بالروح بالدم. تمرين عمر. احنا بالنسبه علينا الله يطول عمرك، الله يطول عمرك. هاي عجايز قبل عافيه.